اهلا بيكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض فاهيتا الدجاج، واحده من اسهل واسرع وصفات الدجاج. هنعملها على الطريقه المكسيكيه بالبهارات الاصليه بتاعتها. وجبه لذيذه وسريعه، مناسبه جدا لايام الدراسه او الامتحانات، او لو احنا مش عايزين نقف كتير في المطبخ وعايزين نحضر غدا او عشاء يكون سريع وطعمه لذيذ. كمان هي مناسبة جدا للدايت، هي وجبة صحية وأي حد عامل دايت يقدر ياكلها في الغداء أو في العشاء. طعمها لذيذ، إن شاء الله تجربوها وتعجبكم. بالنسبة للمقادير أو المكونات، أنا هستخدم النهاردة في وصفة النهاردة بصلة واحدة كبيرة، هقسمها نصين وبعد كده هقطع كل نص لشرايح بالطول. بعد كده كمان هستخدم فلفل ألوان وفلفل أخضر. أنا في الوصفة بتاعت النهاردة استخدمت فلفلاية حمراء وفلفلاية صفراء، وعشان الفلفل الأخضر بتاعي حجمه ما كانش كبير استخدمت فلفلتين خضر. لو مش متوفر عندكم الفلفل الألوان تقدروا تستخدموا كله فلفل أخضر، يعني كل الكمية بتاعت الخضار تبقى بصل وفلفل أخضر. بس انا بحب يعني احط الاكل بتاعي يبقى فيه الوان كتير، بيبقى شكله جميل وشهي، وكمان بيرفع القيمة الغذائية بتاعت الوجبة بتاعتنا، لأن الفلفل الملون فيه فوائد كتير وفيه فيتامين سي وبيبقى مفيد، مش بس شكل بس يعني. بعد ما بجهز بقى كل كمية الخضار هقطعه كله شرايح بالطول، كل الفلفل. هبتدي أجهز لبهارات الفاهيتا بتاعتنا، هنعملها النهاردة إن شاء الله في البيت. هي في طبعا بتبقى انواع منها بتتباع جاهزه بره في السوبر ماركتس وكده، لكن احنا نقدر نعملها بمنتهى السهوله في البيت. هحط هنا نص معلقه كبيره من البابريكا، وهحط عليهم نص معلقه كبيره من الكمون، وهحط كمان معلقه صغيره من الزعتر او الاوريجانو، وهحط كمان معلقه صغيره من بودره الثوم، ومعلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وهخلطهم كويس قوي مع بعض. وكمان تقدروا تحطوا نص معلقة من الشطة لو انتوا حابين الفاهيتا تبقى سبايسي. بالنسبة للبهارات المكسيكي دايما مشهورة بأنها بتبقى فيها الكمون والبابريكا أو بودرة الفلفل الحار أو الحلو، يعني الاتنين بيستخدموا في المطبخ المكسيكي. أنا عندي هنا 3 من صدور الفراخ مغسولة ومتنشفة كويس، وبعد كده هبتدي أرش عليها خلطة التوابل اللي احنا جهزناها، وهدعكها كويس قوي بالتوابل بتاعتنا من الناحيتين. يعني هتبلها كويس من الناحيتين، وهحتفظ بحوالي معلقة كبيرة من الخلطة بتاعت البهارات دي على جنب، هستعملها بعدين. وانا مش بركن الفراخ في التتبيله ولا حاجه، انا بعد كده هشوحها على طول على النار. فبجيب طاسه على نار متوسطه وبحط فيها اول ما تسخن حوالي معلقتين كبار من الزيت، وبعد كده هنزل بصدور الفراخ بتاعتي في الطاسه ومش هحركها خالص. انا عايزاها تاخد لون حلو الاول من الجنب ده، وبعد ما تتحمر وتبتدي تاخد لون جميل هقلبها على الناحيه التانيه، وبرضو مش هحركها خالص وهسيبها لغاية لما تاخد لون حلو برضو من الناحية التانية والفراخ تستوي. هي تقريبا اخدت معايا 8 دقايق على كل جهة، عشان انا حجم الفراخ بتاعتي كبيرة، وبتتحمص زي ما انتوا شايفين وتطلع شكلها جميل، والبهارات اللي عليها الطبقة الخارجية اتحمصت وبقت حلوة وريحتها بقت جميلة. في مكان الفراخ على طول هنزل بالخضار اللي انا مقطعاه، هحط البصل والفلفل واقلبهم، وهيبتدي ياخد البصل والفلفل من طعم الفراخ والبهارات اللي كانت موجودة في الطاسة. وبعد كده هحط عليهم معلقة البهارات اللي انا شلتها على جنب، وهسيب الخضار على النار حوالي 5 دقايق. هقلبه كويس مع البهارات اللي احنا ضفناها، وفي الوقت ده كمان هتكون الفراخ بتاعتي ارتاحت، لان انا عايزاها تستنى كده 5 دقايق قبل ما ابتدي اقطعها، والفلفل والبصل يكونوا دبلوا شوية وبدأوا يستووا.
بعد كده هقطع الفراخ بتاعتي الشرايح الرفيعة بالسكينة. وحاولوا تقطعوها يعني شرايح رفيعة على قد ما تقدروا. وانا عايزة اوريكم قد ايه الفراخ من جوه جميلة ومستوية وطرية جدا وجوسي، وعليها الطبقة اللي من بره محمصة ومقرمشة وطعمها جميل. ولو انتوا قلقانين ان انتوا تسووا الفراخ وهي سميكة، قطع سميكة زي كده، تقدروا ان انتوا الاول تدقوها قبل ما تسووها. او ممكن تقطعوا الفراخ يعني نصين، تقطعوا كل صدر نصين قبل ما تتبلوه بالبهارات، وبعد كده تشوحوه في الطاسة. وبعد كده تسووه وتقطعوه زي ما انا عملت. وكمان برضو تقدروا تقطعوه شرايح من الاول والفراخ نية وتسووه على شكل شرايح، بس انا بفضل الطريقة دي، بتعجبني اكتر، وبحس ان الفراخ بتطلع اطرى واحلى. طبعا براحتكم، يعني كل الاوبشنز دي متاحة، تستخدموا اي طريقة تريحكم. تطلع الفراخ جميلة ولذيذة بالمنظر ده. ولو في قطعة عريضة شوية أنا بحب أقطعها كده بالسكينة نصين عشان تبقى القطعة دي متناسبة مع الشرايح بتاعة الفلفل. وبعد كده باخد الفراخ بتاعتي بحطها على الفلفل والبصل، وبنزل أي سوائل برضو تكون نزلت من الفراخ بحطها عليهم، وهقلبهم مع بعض على النار واديهم كده تشويحة مع بعض. وبعد كده خلاص بنهي الطبق بتاعي بعصرة من الليمون. هحط تقريبا نص ليمونة هعصرها على الفراخ، وهطفي بعد كده النار، وهبتدي اقدم الفراخ بتاعتنا بعد ما جهزت. يعني طبق سهل وسريع، ما اخدش مننا اكتر من 30 دقيقة في التحضير. وكمان ما استخدمناش غير طاسة واحدة بس، ومش هنوسخ مواعين كتير ولا هنتعب في التنظيف بعد ما حضرنا الغدا بتاع النهاردة. وصفة لذيذة وسريعة، وممكن تقدموها مع رز أبيض بالشعرية زي ما أنا عملت كده النهاردة، وممكن تعملوها سندوتشات أو تلفوها في العيش التورتية، وبتبقى لذيذة جدا. اتمنى ان انتوا تجربوا وصفة النهاردة وتعجبكم. واذا عجبكم فيديو النهاردة اتمنى ان انتوا تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة. كمان هسيب لكم في اخر الفيديو بلاي ليست كاملة فيها كل وصفات الفراخ السهلة والسريعة واللذيذة. اتمنى ان انتوا تجربوها، واشوفكم على خير بإذن الله في المرات الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.